طفيت السياره. هذا Q12، وهاي عندنا لاند كروز. شوف هاي العلامة مزنجره، وعندنا هاي النيكله ما شاء الله صايرة برونزيه من الصدأ. هذه بلا زحمة عليك صلاح، صورني وانا ما ادري. عندنا تجربه منتج على سيارة هذا الحلو. شوف اخوان، شوف اخوان، لاحظ استاذ علاء، ارجع لي زميلي المخرج تقوي بالتصوير. استاذ كلينكس من سيارتك مو كله علينا. اخوان شوفوا، خلينا نص ونص. نشوف اكثر. اخوان ترى بيدي لازم يعني حتى لا ياثر على اي شيء. هذا منتج اسمه Q12، سعر العلبة 20,000، خاص بال system واي صدى عنيد وصعب. لا توسخ ايدك عيني، لا ياثر حتى ما ياثر على الصبغ. عملية ترى سريعة، يعني احنا مو احترافيين بهذا الموضوع، يعني اذا تقعد ببيتك تلوزها. يلا عيني، شوفوا هذا، شوفوا هذا. هسه السائق احنا شلون نبي؟ ها؟ لا تطلع وجه السائق، ما يصلح. شلون عيني؟ والله عاش ايدك. يلا سيارتك وروح. عفوا عن النص. كمل النص. صار تتدلل. شوف هسه انا نقعت طقنا سالفة ربع ساعة. صور نصور. يعني ما يأثر على الجلد وعلى أي شيء ولا صبغ. ترى شغل سريع يا اخوان، يعني مو عبالكم. اولا الاسفنجه، حتى السفنجه مالتنا عاويه. انا بلا زحمة عليك كلينكس بعد. شايف شنو ترى؟ اوف اوف اوف، لا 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 لا. شلونه هسه؟ شلونه؟ ها؟ شلونه؟ هسه اللي جال هاي العلامة زحمة يعني الرجال ما لازم يكمل له شغله. ها؟ هاي علامة لاند كروز. ونكرر همين السعر اخوان ترى 20,000، خاف ما حد يعرف السعر شو سعرها 20,000. نخلي شوي هنا. شوفوا Q12. شوف ايش راح اسوي؟ يا اخوان جماعة الستاركس، مرات عندكم ال system هم هيك يصير بيه، تسمونه system النيكل، همين دائما يجينا مزنجر. ترى احنا اسفنجتنا عاويه، مو صحيح؟ المفروض اشوف انها قطعه قماش. ها؟ شلون صلوه؟ تمام. ها؟ ضلت شوية؟ المن مخلينها. ترى اخوان يعني شغله سريع، بس اذا تنقع لا سهولة، بس الرجال مستعجل يريد يروح. وقفنا. شلون خالو؟ والله عاش ايدك. تؤمر امر، تؤمر امر. وهذا اخوان شوفوا. صورون ويا انا. Hello. يلا اقطع.